اش خصك؟ خصني شي بركه. شحال خصك؟ خصني واحد 3 شهور مازال ديال الكرا ونشري الحول. خصك سير عاودها للخيط الابيض. شنو بغيتي؟ شنو خصك؟ بغيت شي بركة ديال الفلوس. شحال خصك؟ شي 100,000 ريال ولا مليون. 100,000 ولا مليون؟ واخا نخلوها 150,000. 100,000، مليون، 140,000. لا قلت لك 150,000. واخا 150,000. واش عارف الشروط ولا عداوي؟ لا عارف. عارف ولا متأكد؟ لا متأكد. متأكد. قرا يديك. هادي غير لصحابي البوليس. سبحان الله، ما تعقلش عليا، ما تعرفنيش، ما تعقلش على الزنقة. ها هو كان مخبي عند مو. ولا الحبيب، مالك يا حبيبي كنتي مخبي عند ماما؟ والله ما عندي الفلوس. معلوم ما عندكش الفلوس. ملي كتبغيو لطاطاكم مليكة على الفلوس كتمو جايين كتجريو، ملي كتبغيو تردوا الفلوس ما كتبقاش طاطاكم مليكة. والله طاطا والله ما عندي الفلوس، والله كان عندي نعطيتهم لك. اسمح لي اخويا. فين غادي؟ طاطا مليكة واحد ولد عمي كنت وصيتو على شي فلوس، سبحان الله العظيم تفكرت انا جابهم لي، قال لي يجيبهم. ها هما. لا بلاش، اسمح لي اخويا الله يرحم والديك، غير طاطا مليكة تهلاو في الحبيب مسكين. عزيز خويا ياك اخويا. مولاي عطاك له. هو اسمع ما دايرة بنكه صاحبي. لا لا على.